واش الصور عطي الله يهداه. واش راك جايب لنا اليوم؟ جايب الماء زيت هذا وجدي. هادو شكيان هادو؟ عتروس ومازع. عتروس ومعز. ومازع. شحال سمعت اليوم؟ هذا عطاو لي فيها 8 ملايين والجديد هذا عطاو لي فيه 6. هذا عربي ولا في سوريا؟ لا مخلط مخلط mélange. عربي 8 ملايين هذه مع بنها. شنو الفصيله تاعها؟ ها؟ الراس تاعهم. هذه عربية هذه. اي ولا الجلال. اي وهذا مخلط. اي مخلط مع سوريا. احنا سوريا زين ان شاء الله يا عمر. لا خير ربي يا. سو خير ربي يا. وجديدك شحال راه؟ مع عمو هذا. عمو. هذا مع مو 8 ملايين. اي راه 8 مع عمو اي. والسوق راه يعمر. عندهم فوائد الماعز، الناس ما تعرفش، كاين الحليب، اللحم تاعهم. كلش. حتى فيه. واللحم هنا معروف في المنطقة. المنطقة هذه الشابونيه معروفة باللحم هنا. شنو السبب تاع علاه معروف باللحم الماعز بزاف هنا؟ شنو موالة كاع موالة. بصح انا سمعت يقولوا بلي الماعز هنا تاكل الماكلة كما يقولوا الزعتر، الشيح، ما الى ذلك. كاين السارحه وكاين اللي مقروسه تاكل finition وماشي كاع كيف كيف. المهم الفصيله مليحة هنا. فاصلة زينة خير ربي كاع. فاصلة زينة كاع في اللحم في كلش. معروف باللحم هنايا. شوف الشيخ. هذه شحال الحاج؟ 51. هذه شحال؟ 51. اي. وهذه راهي دافع. دافع على ميلاد. هذه بيع ب 51 ولا عطاو لك؟ لا طاولة 51 مشريه ب 51. وشحال راك ناوي ان شاء الله؟ ناوي نبيعها ب 55. تبغى دير numéro téléphone دير. لا نديرش numéro، علاه ندير numéro téléphone؟ ما ندير numéro، انا ال numéro نتاعي هنا. في السوق. اللي يجيني هنا تفركتنا هنا تروح تصرح. هنا الحاج. يا ايوا. عنوانه في السوق، هذه راهي 55، هذه راهي دافع، يعني هذه فاصلة تاعنا تاع الجزائر. تاع الجزائر عربية. هذه نوع نوع تاعنا كما راكم تشوفوا. بسم الله ما شاء الله. هذه معروفة في بلديه الشهبونيه، هذا فاصلة معروفة، وهنا يخدموا المعيز بزاف، même ياكلوا اللحم تاع المعيز، وفيها فوائد، فيها الاجبان ما شاء الله. 36. ما تعطيليش. لا غير هضر، هضر عادي، هضر عادي كاع. هذا راه في 36 كما راكم تشوفوا، سوق الشهبونيه، هذا سوق المواشي، راه هذا نهار الخميس مع سوق السيارات. السوق راه عامر ما شاء الله كما راكم تشوفوا. هذا سوق المواشي ببلديه الشهبونيه. وعليكم السلام. شحال راه واصل هذا؟ يا خويا راه في 5 ملايين قل 50. 500 قل 50. قل 50 إيه. هذا سوري هذا؟ نص نص، ماهوش سوري كذا بصح مخلط. مخلط. اي. وهنا يتربى عادي؟ عادي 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 ما جدا. بالبرد والجو. عادي عادي جدا، قاعدين ياكل ويشرب. طيب حط الرقم تاعك يعيطوا لك عادي. ما كان شاء الناس اللي الله. مهتمة به surtout إيه. صحاب بجاية وتيزي وزو. ايه 07 90 90 78 45. بارك الله فيك. انا في سوق المواشي لبلديه الشهبونيه، راهي حاليا ولاية قصر البخاري.